عن بعض الأخطاء، ما أن تقول له يا فلان على عينك حاجب أو لديك الخطأ الفلاني، نصبح لا حسينيون ونصبح شينا على المذهب ونصبح نسيء إلى مقام أئمتنا عليهم السلام. على تنطي الخبز تتلثم بيك، كما كشفت وجهك للإعلام قامت الدنيا ولم تقعد، بأن نهاد الخيقاني قد أساء إلى مقام الإمام علي بن أبي طالب عندما خاطبه بهذه اللغة حصرا. هؤلاء الفاسدين أو من يقف وراءهم الفاسدين ليس لي معهم نقاش، بل لي معهم قصيدة بالشعر. قلت العلي شبيك ابتليت، بالشعر قلت العلي شبيك ابتليت، وانا ساكت والحكي يا مكثره، بعلي مو حبا ورب الراقصات، خفت تفضحكم عدالة حيدره. بالشعر قلت العلي شبيك ابتليت، وانا ساكت والحكي يا مكثره، بعلي مو حبا ورب الراقصات، خفت تفضحكم عدالة حيدره. شنو عاتبكم علي وما أدري بيه، علي ناشدكم الخيقان شقره، أنا قلت له شبيك على الكرارة مون، وحتى لو نفرض خطيته تعذره، على الأقل ما لا يذب سده وأبوه ولا بعد ثلثين قاع المقبرة. أنا قلت له شبيك على الكرارة مون، وحتى لو نفرض خطيته تعذره، على الأقل ما لا يذب سده وأبوه ولا بعد ثلثين قاع المقبرة. صافية كلش وبس أنا الخطيت، بعد ما عدنا أمر نستنكره، كونكوا بهالبلد هالقد مصلحين، شاش مال البلد يرجع لي وراه. صافية كلش وبس أنا الخطيت، بعد ما عدنا أمر نستنكره، كونكوا بهالبلد هالقد مصلحين، شاش مال البلد يرجع لي وراه. انت لو مدقوق بابك على الأجار شا عرفت شلون روح مرمره، والله راس الشهر من يندق لباب، من الغرف للباب أعيش الآخرة. زلة اصبع وانت خبتك ابتليت، ذنب وذنبته وبعد ما كرره. زلة اصبع وانت خبتك ابتليت، ذنب وذنبته وبعد ما كرره. بويا سهوا عمي غلطه وعالصديج، الحبر طاح على صبعه ودمره، مثل وقعة أحد على المسلمين، هيش قمنا نشوف يوم المحبرة. زلة اصبع وانت خبتك ابتليت، ذنب وذنبته وبعد ما كرره. بويا سهوا عمي غلطه وعالصديج، الحبر طاح على صبعه ودمره، مثل وقعة أحد على المسلمين، هيش قمنا نشوف يوم المحبرة. تبكي عالطف انت شنو يا الطفوف، تبكي عالطف انت شنو يا الطفوف، لله درب حسين مو للسمسره. لا وحق حسين والموت الخذاه، ايوه حق حرمة رقبته وخنصره. حسين اذا قالكم رواتبكم حرام، باكر تحطون عبوه بمنحره. تبكي عالطف انت شنو يا الطفوف، لله درب حسين مو للسمسره. لا وحق حسين والموت الخذاه، ايوه حق حرمه رقبته وخنصره. حسين اذا قالكم رواتبكم حرام، باكر تحطون عبوه بمنحره. بي غير المذهب تفوق الخيال، وعشق لأهل البيت ما تتصوره. شوف هاي القنطرة من أعبرها ريد، أذكر العباس وارجع لي ورا. اتحفى واتوضى واكبر يلا فوت، تقول راح اعبر طوى مو قنطرة. لا تعلمني بحدودي ويا الامير، لا معاذ الله كون استصغره. انا مو مثلك اطبق بجاهه مال، الا بكل عاشور اطبق الحنجرة. وانت البايق بيت المال شلون تبايع حيدر، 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 وانت البايق بيت المال شلون تبايع حيدر. مشاهدينا، النائب السيدة عالية نصيف.